السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي المغاربة داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، جيت عندكم واحد القصة داخل السجن كانت وقعات في حي الجيل، كانت وقعات في 2014، كانت وقعات في 2014. كانوا واحد جوج خوت كانوا مجموعين في chambre واحد، ديال ديك الاسم ديالهم. المهم هادشي هذا سلاويين بعضياتهم. المهم هادوك جوج خوت فيما تيبغي واحد فيهم يدابز مع واحد تيبغيو يتحاماو، هي راه ممنوع جوج خوت يكونوا في ال chambre. المهم ولاو مطبقينها، فهمتيني، ولاو مطبقينها. دارت المدة طاحوا في واحد الدري ناضي عشير، طاحوا في واحد الدري ناضي، ناقر معاه واحد، ناض تا الاخر وكذا. المهم ما علينا، دابزو فكوهم عباد الله. داك الدري عشيري نفسو خايبة، تيبان لك طريف وزوين ومؤدب والناس، تحياتي ليه، احتراماتي لهاديك الاسم ديالو. المهم ما علينا، بقى حاقد ما تسرطاتش ليه. هو هضر مع واحد بجوج بغا يدابز معاه. شنو دار؟ كانت واحد البرمة ديال البلبولة تطيب، بقى سامر عليها، ماشي ديالو، بقى محطوطة تطيب، شي واحد تطيب البلبولة. ديك البلبولة بقات تغلات مزيان، تغلات غلات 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 مزيان. السيد راه سامر عليها ودير الفيلم في راسو لأنه ما تسرطاتش ليه ونفسو خايب. واحتراماتي لك خويا، راك عارف راسك، راك عشيري وخويا ولا ديك الاسم ديالك وراجل وعزيز عليا وبزاف، ودابا راك باقي صديق ديالي. المهم ما علينا، بقى لأنه ديما جوج خوت راه ممنوعين يكونوا في chambre واحد، ممنوعين منعا كليا. راه الدراري اللي مدوزين الحبس راه عارفين هاد القضية، جوج خوت ممنوع ما تيتلاقاوش، عارفين غيبغيو يتحاماو غيبغيو كذا، غتهزك النفس على خوك، غتهزك كذا، فهمتيني. غير كانوا شي جوج دراري وشي خليهم، ما بجوج غتبقاو ديرو نتوما عصابة وكذا، ممنوع جوج خوت. أول حاجة تيفركشو الخوت ما تيبقاوش مع. المهم ديك البرمة ديال البلبولة خلاها تغلات مزيان، غلات مزيان، غلات مزيان. هو عينو في الكبير، أما الصغير عاد تيشوف خوه كدا تيبدا فهمتي، تيبدا تا هو زعما رانا معاك اخويا وكدا، فهمتيني. المهم خلى ديك البلبولة تطيب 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 تطيب، صافي تتبخات ولا تتبقبق، هو يهزها ويمشي خويا على الأخ الكبير. عرفتي كيردو والتردو بحال اللي فيه البرص، والشعر ديالو تقشر من الفوق، ضرب عليه الكاش. ومدوز داك الدري الحبس، كانت عنده شي 5 سنين في الحبس، دوز عليه الكاش وكدا خرج، ولكن راه خلاه عبر لمن يرى، ترى بحال اللي ولا فيه البرص، وحتى الشعر ديالو تقشر، والجلفة ديال راسو تقشرات، وكلو تبدل. شتي هي البلبولة وتتلصق، باش تعرف ما عمرك تحقر الانسان ديال الانسان، ما عمرك تحقر الانسان شي واحد مربدا وكذا، عمرك تحقر ولا في السيفي. لا انا نعطيكم هذه العبره، انا بنادم ما عمرو يتحمل، ها هما جوج خوت تحموا عليه وبغاو يديروا فيها كاينين، ها هو دار كذا، ها هما جابوها في راسهم، ها هو عيب الاخر ولا تيلبس على فوقيه، لا الفوقية اللي تلاقات ليه مع الجلفاز تلصق، خاصو ديما يبقى مفوه، وخلاها متورخة الصراحة. تحياتي لك اخويا، ولكن انت حسيتي بان فهمت، انا عارفك انت في السيفيل، عارفك ما تجبد حتى شي واحد، ولكن الا جبدك شي واحد راه قلب عليك، حيت احتراماتي لك وراك عرفتيني، واحتراماتي لك وراه ديما تنشوفك وراك صديق ديالي، ولكن هذيك راه بقات متورخة صراحة الله، راه كدار تبوم في حي الجيب ديال البرمة ديال البلبولة اللي تخوات على الاخ الكبير. الاخ الصغير زهق، راه ضرب الاخر وبغى يتبع الاخر، هرب ويكمل ويخوي على الاخ الاكبر، جات فيه. هذه رساله، فهمتي، عمرك تحقر شي واحد، فهمتي، دخل سوق راسك، ما تبقاش. ما تبقاش تحقر عباد الله، الحقره راه خايبه. راه شحال من واحد تيبان لك دريويش ومربده وكذا، ولكن اكثر حتى تولد الانفجار. احتراماتي لكم.